هاد ال caméra cachée راح نختبروا الصبر الجزائريين ونشوفوا les réactions ديالهم كي نديو لهم الهواتف ديالهم. هذا كيف عندك 10 minutes؟ معليش تعطيني نعيط parce que شوفي ما شوفي نسيت ال portefeuille تاعي ولا ما j'ai pas. صرات لك madame mademoiselle دقيقة معليش تعيشي مادموزيل عندك 10 minutes؟ تعيشي نعيط عباكي. شوفي خرجت نسيت، معليش شوفي نسيت ال portefeuille تاعي وتليفوني ما عنديش les unités. ال portable تاعك وحده سلبي. ايه هكذا تصرا ستار. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا، في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. ما نطولش دقيقة. S'il vous plaît, marché تاع البيع. À droite, merci صحة. D'accord, merci beaucoup madame. شنو التليفون؟ Écoutez ما تبدايناش. واش نبداك؟ ما تبدايناش واش ça va pas. Pardon؟ شوفي ما نديرش روحك مهبوله parce que عندي الشوفه تاعي. Mais tu es malade. ما تبدايش. واش بيك مدام مهبوله؟ انا مهبوله؟ لا غير كنت دخلت الحبس. Ça va pas ما عبرتش مع من طحتي. مع من طحتي؟ واش بيك؟ Allez allez. Mais ça va pas. جبت التليفون قالي. واش التليفون؟ Mais ça va pas. واش بيك اختي مهبوله؟ ربي يسترك. شوفي اعطيني تليفوني. كيفاش تقولي لي ما عنديش التليفون؟ Mais ça va pas. ايا ضحكتي تما على روحك. Madame madame. والله غير نبارتك. مدام حبسي حبسي. ما عبرتش مع من راسك. عطيني تليفوني parce que انا نعيط la police. عيطت لهم هيا. Monsieur, s'il vous plaît. Jeune, s'il vous plaît. Ça va pas؟ شو بيك يا عشان كيف؟ تليفوني، اعطيني تليفوني. معليش هاكي شوفي. اعطيني تليفوني. شوفي وين راهو تليفوني. عطيني ما تليفوني. نعطيكش التليفون. Ça va. Mais t'es سراقة. انا اللي سراقه؟ شفتي انت التليفون انا اللي سراقه. انتي سراقة. عطيني تليفوني، عطيني دوكا تليفوني ما تروحيش. سراقة داتي تليفوني. او انا نديك تليفون. عطيني تليفوني مدام. انا تبدي قبلي تبدي قبلي تبدي قبلي قبلي تبدي قبلي. دوكا تجبديه فهمتي؟ ولا هاكي تليفوني، جيبي تليفوني قلت لك. Madame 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 راني هنا راني هنا ما عندي وين نروح. ايه يدك يدك انا قاعدة هنا. على بنت الحومه فهمتي؟ روحي عيطي لهم كاع راني هنا. يا خلاص راني هنا معليش. قولي شوفي شوفي جيبي هاوليك. تليفوني. قولي لهم نقعد لك هنايا انا ما نجي معك حتى بلاصة. قلت لك جيبي تليفوني. واش من التليفون madame ça va pas؟ تليفوني قلت لك جيبي تليفوني. شو داير؟ بيض. واش من la marque؟ نوكيا سامسونج جيبي دوكا. Mais ça va pas. تعطيني تليفوني انا. لا بركاي بركاي مدام. اذا انت سراقه حاجة واحدة اخرى هذا شغلك شغلك هذيك. اذا انت سراقه انا حياتك. هذا وين قالت لي عطيني تليفوني يا كاميرا تليفوني. هاي كاميرا هاي. حبسي حبسي. ما نحبسش. عايزين حبسي caméra cachée madame caméra cachée. Caméra cachée. هاي بيك. خلاص انزل اروح انزل ما تجيش. انا كي ما بقيتش نفقسي وبرد. صح قولي. قولي وحده سلفيني ولا ما نسلفيها. حمدانكم وحمدانكم ما جيتونا حمدانكم. لا عادي قولي لهم ديروا معك تحفظكم حمدا. سمعيني مدام. Mais c'est dommage ما بقيتش نفوح. حبيبي عالدربين. حنضربك على بالك.